السلام عليكم بنات، خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في صحة جيدة يا ربي. مرحبا بكم عندي. اليوم بغيت نشارك معكم واحد المقيله ديال الحوت، ماشي مقلة، طاوه ديال السردين. بغيت نديرو في الفران. مبغيتش نقليها البنات مع الصهد والزيت والقلي، غنديرو غير في الفران وغنديرو غير بمطيشه ودويره الحامض، ما نديرش معها الخضره. انا خضرة نديرها شليضه باردة. فهنا في اول حاجة عندي هنا، بسم الله، عندي هنا السرديل اللي غسلته نقيته مزيان البنات. ها نتوما راه منقي من الشوك ديال الجناب وكلشي على قبل الدراري، وغسلته وحطيته هكا راه ناشف، راه من قبيلة غسلته مزيان وحطيته راه نشف من الماء، ما بقاش فيه الماء. واخا السرديل راه غالي هاد الايام، غالي غالي هو والدجاج، ما عرفتش فين غاديين والله العظيم الا لا اله الا الله وصافي. والله الله يدير لنا تاويل الخير. عندي هنا السرديل اللي غسلته كما قلت لكم، غنخليه à part وغادي ندوز نصايب شرموله. غنديرو غير بالحامض ومطيشه البنات. عندي هنا مطيشه، شفتوا هاد المطيشه ديال اكادير شحال زوينه؟ عرفتي هادي الواحد ياخذها دابا ويطحنها يصايب بها les sauces اللي عنده، يعني فين يحطها وتحتفظي بها. والله العظيم الا كتجي في la sauce رائعة ديال les pâtes، كتجي زوينة. دابا نشارك معكم واحد la sauce كنديرها les pâtes، كتجي زوينة زوينة. هاد المطيشه ديال اكادير واعرة، هاد الطويلة راه تيقولوا لها مطيشه ديال اكادير. وعندي حامضه، حامض خضر. فهاد الشيء اللي غندير ليه وغندير شليضه. اول حاجة غندوز نصايب الشرموله. عندي هنا قزبر ومعدنوس اللي منقي ومغسول، وعندي هنا ضريسات ديال الثومه، ما عرفتش كيبانوا لكم ولا لا، ها هما ضريسات ديال الثومه. وعندي الحامض معصر. غنصايب شرموله في ال hachoir، غنطحن الربيع والثومه وداكشي وغنصايبها هنايا. بسم الله. اول حاجة بسم الله غندير الربيع ديالي اللي مغسول ومنقي ونديرو هكا كلشي ديالو، غنطحن ليا ال hachoir كلشي وغندير معاه الثومه. شحال هنا؟ شي 7 روسات ديال الثومه. انا كتعجبني الثومه لان بغيت الشرموله تشيط ليا باش نصايب بها الشرموله ديال المطيشه حتى هي. فغنطحن هذا الخير هذا، بسم الله نطحنو صافي راه تطحن. غندوز هانتوما راه تطحن. نحيد الموس ديال الماكينة. هانتوما البنات غنقص منه وغندير فيه العطريه والحامض وكلشي. غنقص منه شوية غنديرو في شي حاجة حيت بغيتو نديرو في هاد الشوبينه نيت، حيت ماشي كلشي غنديرو في الحوت كما قلت لكم. بغيت هاد الشطليه صافي. غنخلي هاد الكمية هادي صافي. غنرجع الموس ديال الماكينة وغندير العطريه. العطريه غندير الكمون، غندير الكمون البنات، غندير الكمون القياس. انا راه ما كنديرش فيه الزعفران نهائيا. غندير شوية الملحة كما تعرفوا الحوت راه ما تبغيش الملحة بزاف، ما تحتاجش الملحة بزاف. غندير فلفله حمراء حميره، كل واحدة شنو كيقول ليها. وغندير واحد القبيصه تاع الشكنجبير، على شوية غير شوية. وغندير قبيصه تاع البزار، ماشي بزاف. واللي عندي الهريسه وكيبغيو ولادو الحار يدير الهريسه، انا ما كنديرهاش، كنحطها بوحدها على قبل الدراري ما تياكلوش الحار. انا اللي كناكل الحار بزاف، ولادي ما تياكلوش صافي. وغندير القياس ديال الحامض، غنحيد من واحد جوج عطينا دازو فيه القياس ديال الحامض. وغندير شوية تاع زيت العود، غير شوية ماشي بزاف صافي. صافي غندير شوية تاع زيت العود وغنخلط كلشي البنات. صافي اش جوج ما خداماش؟ خدامه غير انا ما. صافي البنات، ها هي بعد ما وجدت لي الشرموله. هانتوما غندوز نشرمل معكم الحوت ونخليه يشرب الشرموله ديالو، عاد نوجد الطاوه اللي غندخل الفران. دابا غندوز ندير معكم الحوت باش ندخلوه الفران. قطعت هنا مطيشه والحامض دوار دوار، غنستفهم في الطاوه. انا ما نديرش ليه الخضرة لان كما قلت لكم سخون الحار، غندير ليه غير مطيشه والحامض صافي. كيجي زوين بهاد الطريقة هادي وكيجي خفيف ما كيجيش ثقيل. نستف المطيشه، المطيشه راه هكا كتوصل كتذوب صافي بحال هكا. وغندير دويرات ديال الحامض وندير عليهم la sauce صافي. ندير هكا طرنشات الحامض، انا ما كثرتش الحامض باش ما يجينيش حامض صافي بحال هكا كما كتشوفوا. عندي هنايا صرت ليا la sauce وزدت عليها شي شويش، غنخويها فوق منه. بسم الله. غنستعمل عاد ديال البنات مغسولين صافي. هاد la sauce راه فيها كلشي. غنبقى نستف الحوت. بسم الله. نستفو بحال هكا وغنخلي واحد الربعه نخليهم نقليهم لبنتي حيت هي ما بغاتوش طايب هكا في الفرن. بقى مستمرة بحال هكا تنكملو كامل البنات بحال هكذا البنات. نخلي هادو نقليهم لبنتي وغندير عليه واحد شوية تاع الزيتون، غير شوية هكايا زويتنات من الفوق. راه يمكنك دير فلفله، انا ما بغيتش ندير فلفله لان كما تنقولها لكم عندي واحد الدريه ما كتاكلش الفلفله. انا بغيت ندير فيه فلفلات دوار دوار، فلفله حمراء وخضراء وصفراء عندي، ولكن بنتي ما غتاكلش فيها الفلفله. هي كتاكل السردين ولكن ما تاكلش الا درت فيه الفلفله. داكشي علاش البنات ما درتهاش صافي. درت غير هاد الطريقة هادي وندير عليها هاد la sauce هادي من الفوق صافي. صافي وراني شاعله الفران، غندخلو راه ما ياخذش بزاف تاع الوقت دغيا غيوجد صافي. صافي نزيدو شوية تاع الزيت، غير شوية من الفوق، شوية خويه تاع الزيت، حيت انا déjà درت شوية زيت العود في الشرموله، يعني ما غاديش نحتاج بزاف تاع الزيت. ندخلو الفران منين يطيب نرجع معكم. غندوز البنات نحضر معكم المعقوده. عندي هنا بطاطا اللي سلقتها في الماء والملحه، خليتها صاينه ومن بعد نقيتها. دابا غندوز نحكها اولا تمعسوها بهذاك ديال البطاطا الا عندكم داك باش كتمعس البطاطا. انا غادي غير نحكها فما غاديش. بسم الله. كنحكها البيضة دغيا دغيا. راه طايبه مع بردات، كان عليا نعسها وهي سخونة فما كنتش مساليه عليها الحقيقة. معليش غندوزها في الحكاكه دابا. صافي بعد ما حكيتها غندوز ندير لها العطريه. درت هنايا واحد كاس تقريبا ديال الطحين، ما عنديش الفرص درت طحين الحرش حتى هو كتجيبيه زوينة، طحين الحرش الابيض ماشي الصفر. وغندوز ندير لها العطريه. غندير هنا شوية البزار، داكشي اللي غندير هنا اللي غندير هنا. غندير شوية البزار، غنديرو حتى هنا في الدقيق، ندير مليحة، ندير شوية الملحة. انا سلقه البطاطا بالملحه ما خصنيش نكثرها باش ما تجينيش مالحة. ندير شوية تاع القرقومه البنات، غندير شوية تاع الفلفله حمراء حميره خصني نشريها كاع ما بقات. صافي غندير قزبر ومعدنوس، هنا غنزيد الخميره، معلقه ديال الخميره الخبز كما كتشوفوا. صافي غنخلط هادي ونخلط هذا بشوية الماء. ما خلطتها مزيان البنات، بعد ما خلطت البطاطا مزيان غنخليها على جنب وغندوز باش نخلط هاد الخليط الاخر. بسم الله نخلطو مزيان. درتو في هاد هذا ديال ال hachoir. كنقلب على الجبانيه، بان لي هذا قدامي، درتو. نخلطو مزيان. ما يكونش قاصح وما يكونش جاف. نزيدو شوية الماء، نزيد فيه هاد الربيع، علاش لا. صافي، نزيد فيه شوية الماء، شويه، حيت ما عنديش البطاطا كثيره، ما درتش بزاف لان جوج وليداتي ما كياكلوهاش، جوج كياكلوها وجوج ما كياكلوهاش. صافي، نغطيه ونخليه يحمر البنات. هانتوما البنات، نكورهم، نديرهم كويرات، نوجدهم، نديرهم بحال هكا، ما خصهمش يكونوا يتلصقوا. في الحق انا راه كان عليا نطحن بطاطا سخونه، ولكن ما خليتها حتى بردات. بحال هكا البنات، نبقى مستمرة بحال هكا تنكملهم كاملين بد ما يخمر ليا داك الخليط اللي انا غنقليهم فيه، اللي غندوزهم فيه باش نقليهم. انا درتهم مع صغيورين. الخليط البنات بعد ما خمر شوية غنلوح فيه البطاطا ديالي، نلوح فيه البطاطا، وها المقله شاعله حدايا راه سخونة الزيت، غنبدا نهز ونقلي. هانتوما، بسم الله، الزيت راه سخونه، نزيد وحده اخرى. البنات هيا الطاوه ديال السرديل كتجي على هذا الشكل هذا، راه بنينه يا البنات، و la sauce فيها خاثره وراه محمرة طايبه على حقها وطريقها بلا خضيره، كتجي خفيفة وزدت فيها مزيودات حارين. ودرت هنا الصليده لا يعلى عليها، البصله والمطيشه كيبغيوها الدراري بزاف، فهمتي. درت لها واحد الفطيطه بالبصله حتى هي، وعندي هنا شوية الخيار، شوية الفكوس، وهذه هي المعقوده اللي شاركت معكم. كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي غزاله البنات وما شارباش الزيت، كتجي زوينة طايبه من الداخل. وهذا هو الغداء البسيط ديالي، نتمنى من الله ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش بال like وال partage الفيديوهات. الله يرحم لكم الوالدين، بقاو تكملوا الفيديوهات، راه عندي مشكل في السوايع، الله يجعلها في ميزان حسناتكم. وشكرا لكم خوتي خواتاتي فين ما كنتو، شكرا لكم على المتابعة وعلى التعليقات الزوينين بحالكم. نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله.